حبيبي، أنا منيحة. ايه الحمد لله. في شي تاني ناقصك شي؟ ناقصني شوفك بس. والله ما عم بفضل. بتعرف إنه صار لي شي سنة ما شفتك؟ معقول من سنة ما فضيت ولا ساعة أشوفك فيها؟ هلا كل مرة بدنا نحكي بنفس القصة، المهم مو ناقصك شي أمي. خلص أنا بس أفضى بزورك. يلا هلا عندي عملية، بدك شي بتوصيني بشي؟ لا سلامتك. الله يسلمك. الله معك. ايه امي، كيفك؟ اهلين حبيبي، انا منيحة. ايه الحمد لله. في شي تاني ناقصك شي؟ ناقصني اشوفك بس. والله ما عم بفضى. بتعرف انه صار لي شي سنة ما شفتك؟ معقول من سنة ما فضيت ولا ساعة اشوفك فيها؟ هلا كل مرة بدنا نحكي بنفس القصة، المهم مو ناقصك شي امي. خلص انا بس افضى بزورك. يلا هلا عندي عملية، بدك شي بتوصيني بشي؟ لا سلامتك. الله يسلمك. شبك حبيبي؟ ليه ساكت؟ عم يوجعك شي؟ لا أنا منيح. ايه الحمد لله. لمشاهدة هذا المسلسل والمزيد من المسلسلات الجديدة والحصرية غير المعروضة بعد، ما عليك سوى الضغط على زر الانتساب ودفع الاشتراك الشهري للاستمتاع بأجمل الأعمال الحصرية على قناة جولدن لاين.